السلام عليكم. في هذا الجزء سنبدأ بالتعرف على أول مكونات نموذج الأعمال: فئات الزبائن. من هم الزبائن؟ وما هي شرائح السوق التي نريد استهدافها؟ فلنبدأ. يتعلق الجزء الثاني بفهم فئات الزبائن التي يستهدفها هذا المشروع والقيمة المعروضة. ابتداء من هذه المحاضرة ستكون الدورة تفاعلية بشكل كبير. سأطلب منكم إيقاف الفيديو في بعض الأوقات والتطبيق على أرض الواقع على الفكرة أو المشروع الذي تودون القيام به. هذه الإشارة هي المؤشر. عندما تظهر هذه الإشارة أوقف الفيديو قليلا، اذهب وقم بتطبيق الكلام النظري الذي نقوله خلال هذه المحاضرة، ومن ثم نقوم بالمقارنة مع النتائج التي تظهر خلال الشرح لاحقا. سوف تحتاج أيضا إلى نسخة من إطار نموذج الأعمال، تستطيع أن تحملها من خلال الروابط أسفل هذا الفيديو. لكي نبدأ في إطار نموذج الأعمال، سوف نبدأ بتفصيل أول قسم منه، ويشمل فئات الزبائن. لتشخيص الزبون من المهم أن نعرف الصورة الرمزية أو Customer Profile أو Avatar، ولها تسميات مختلفة كثيرة. الصورة الرمزية هي عبارة عن تجسيد للزبون المثالي الذي تقوم الشركة بإنتاج منتجات وخدمات له. بشكل أو بآخر قد تكون هذه الصورة تخيلية أو واقعية لشخص. هذا الشخص لديه عمر، حالة، مستوى دخل، وضع اجتماعي، مكان، مهنة، وحياة كاملة. كلما كانت أكثر تحديدا كلما كان أسهل علينا بتطبيق ما نتعلمه من خلال نموذج الأعمال في الحصول على أفضل قيمة معروضة لهذا الزبون وأفضل قنوات اتصال وما إلى ذلك. من المهم أيضا أن نعرف المشكلة التي يعاني منها هذا الزبون، وبيان المشكلة هو بيان هام يمكن الاطلاع على تفاصيله أسفل الفيديو. كيف تؤثر هذه المشكلة على حياة الزبون مع علامات ذلك، وكيف يتعامل الزبون حاليا مع هذه المشكلة، لأنه بطبيعة الحال أي مشكلة يتعامل معها الإنسان سواء يواجهها بشكل مباشر ويقوم بحلها أو يتجنبها. في حال كان يتجنبها فمن المفروض أن يكون القيمة التي نقدمها لهذا الزبون هي حل لهذه المشكلة بشكل جذري. وإذا كان الزبون يحلها بشكل صعب قليلا أو قد تكون طرق ملتوية أو قد تكون طرق مكلفة، نحاول تسهيل من حل هذه المشكلة بتوفير طريق بديل من خلال القيمة التي يقدمها مشروعنا. أيضا مزيد من التفاصيل حول وصف الزبون في الروابط أدناه. هنا نستعرض الصورة الرمزية في مثال لموقعنا في ريابل. الصورة الرمزية لدينا هو رائد بالغ من العمر 25 عاما، يعمل في مهام غير متصلة منذ تخرجه من الجامعة. لقد كان راغبا في بدء شركة ناشئة لمدة عامين بالفعل، لكن ليس لديه فكرة واضحة من أين يبدأ. يقوم رائد بالتقدم للحصول على احتضان لمشروعه ومتابعة حلمه، ولكنه للأسف لا يستطيع أن يجد المعلومات المطلوبة أو أن يطبق المفاهيم التي يعرفها من خلال عمله ومن خلال خبرته على خطة عمل من تلقاء نفسه، وهو بحاجة للمساعدة. حاليا يعمل في مهام عمل حر في الوقت الحالي، وعادة ما يبدو مشروعه الريادي في أوقات العطل وأوقات الفراغ لديه، ويعيش بمفرده ويتأمل أن يتزوج وتصبح له بيت وعائلة ومصدر مدخل مناسب. هذه الصورة هي عبارة عن صورة تخيلية للزبون المثالي لريابل، شخصناه باسم رائد، وهذا الزبون هو الشخص الذي تدور عليه المنتجات أو الخدمات التي يريد الموقع تقديمها. كما شاهدنا في نموذج الأعمال، يمكن تطوير صورة رمزية واحدة للزبائن أو أكثر، ويمكن تطويرها لمشروع جديد أو مشروع قائم. في حالة المشروع الجديد قد تكفي الصورة الواحدة إذا كان المشروع صغيرا وكان يخدم الزبائن في منطقة جغرافية محددة ولدى الزبائن خصائص متشابهة. ولكن في حال وجود أكثر من فئة يستهدفها هذا المشروع، من الإمكان طبيعة الحال زيادة عدد الصور الرمزية للمشروع، مع الاعتبار أنه كل صورة رمزية إضافية سيترتب عليها
منتجات وعلاقات وقنوات مختلفة عن الصورة الرمزية الأخرى. بالنسبة للمشاريع القائمة، قد تكون الصورة الرمزية موجودة بالفعل أو قد لا تكون، ولكن على أي حال يستحق الأمر إعادة التحقق من ذلك. في حالة هذه المشاريع يحاول أصحاب المشاريع النظر إلى 3 فئات رئيسية: من هم الزبائن السابقين الذين اشتروا بالفعل في الماضي، من هم الزبائن الحاليين الذين يدفعون حاليا مقابل المنتجات، ومن هم الزبائن المحتملين. نلاحظ الفارق الأساسي هنا بين الصورة الرمزية للمشاريع القائمة والمشاريع الجديدة أنه قد يكون هذا الزبون شخص حقيقي في المشروع القائم، لأنه على أرض الواقع قام بشراء هذه المنتجات وبالاستفادة منها، ولديه حافزية للعودة للشراء من جديد أو للشراء من أماكن أخرى. فبالتالي في هذه الحالة تكون الصورة الرمزية هي عبارة عن تصور واقعي بالإمكان أيضا تطويره لزيادة عدد الزبائن وزيادة فئة الزبائن من جديد. إذن لمن تقدم الخدمة التي نريد أن نقدمها؟ نبدأ الآن في التطبيق. هذا التمرين سيطلب منك الرجوع إلى أمثلة واقعية قد تكون شاهدتها أو خبرتها. إذا كنت تريد أن تبدأ مشروعا جديدا فمن الأفضل أن تبقي الأمور بسيطة مع صورة رمزية واحدة، ويمكن زيادة الصور الرمزية مع زيادة التصورات والفئات التي تريد استهدافها. أوقف الفيديو مؤقتا، حاول التفكير بالصورة الرمزية التي تريد استهدافها، ثم فلنكمل مشوارنا. الآن بعد أن كونت الصورة الرمزية الأولى لمشروعك، فلنبدأ في التعرف على شرائح السوق التي توجد في هذه الصورة الرمزية. أين يعمل المشروع؟ يمكن أن نجد هذه الصورة الرمزية في أي شريحة من شرائح السوق التالية. قد تكون في سوق عام، في سوق متخصص مجزأ متنوع، أو منصة متعددة الجوانب، وسنتعرف على كل منها بالتفصيل. في السوق العام عادة لا تميز الشركات التي تستهدف هذا التصنيف بين فئات الزبائن المختلفة، وإنما يكون الزبائن فئة مجموعة كبيرة من الأشخاص الذين تتشارك الخصائص فيما بينهم. على سبيل المثال لا الحصر، المطاعم الوجبات السريعة التي تقدم أسعار للجمهور بأسعار متنافسة رخيصة. أي مشروع يقوم على خدمة الجمهور بين مزدوجين في الغالب يستهدف السوق العام. السوق المتخصص أو المخصص هو عبارة عن سوق أكثر تخصصا وأكثر انفرادا بطبيعة المنتجات التي يقدمها، تستهدف عادة زبونا أو مجموعة من الزبائن المتخصصين في هذا التصنيف، بحيث تقدم هذه القيمة لهذه الصورة الرمزية أو لهذا الزبون لتلبي احتياجاتهم الفريدة التي لا تنتشر في السوق. في الأغلب يقوم أصحاب المشاريع القائمة على التميز بجودة التصميم أو جودة المنتج مقابل غلاء السعر بهذا السوق. قد يكون مثلا خياط ملابس متخصص بشكل يدوي يقوم بصنع البذلات والملابس الرسمية وما إلى ذلك بأسعار أغلى من أسعار السوق، ولكنها تكون مناسبة للزبون أو ما يسمى custom made. فبالتالي هذه الأسعار لمنتجات فريدة ومميزة، ولكن الحاجة لها ليست كالحاجة للسوق العام للأشخاص الذين يشترون الملابس الجاهزة. السوق المجزأ يمكن أيضا لرواد الأعمال استهداف مجموعات متعددة مختلفة من الزبائن بالمنتجات، كاستهداف جزء من الزبائن في السوق العام وجزء من الزبائن في السوق المخصص. هنا يكون لدى الشركات منتجات متعددة متشابهة في الوظائف مختلفة في الخصائص. يتضح الأمر من المثال التالي. فلنأخذ مصنعا للسيارات ينتج نوعين من السيارات: نموذج أساسي بقيمة 15,000 يستهدف الناس عامة الجمهور، ونموذج متقدم مخصص لديه ميزات عالية يكلف 150,000 يستهدف فئة ضيقة من أصحاب رأس المال والأشخاص ممن يحبون ركوب السيارات السريعة والفارهة. فبالتالي نفس المصنع يقدم هنا منتجين متشابهين بالوظيفة وهي أنها سيارة، مختلفين بالخصائص
الميزات التي تتميز فيها السيارة عن الأخرى. السوق المتنوع: عندما تصل الشركة إلى حجم كبير بما فيه الكفاية وتكون لها بنية تحتية مستقرة، قد ترغب في استخدام هذه البنية التحتية لتوليد المزيد من الدخل في مصادر أخرى. مثلا قد تكون منتجات هذه الشركة مختلفة، ولكن تستطيع أن تقوم الشركة بتوجيه مصادرها من منتج إلى منتج آخر لخدمتها وتطويرها وبيعها. مثال بسيط لذلك الشركات الكبرى التي تدير مراكز التسوق، قد تكون تقدم خدمات غذائية ولوجستية خاصة بها، خدمات تأجير سيارات وتأمين. في الغالب لا ينطبق هذا النوع على المشاريع الصغيرة والناشئة والمشاريع المتخصصة، وإنما يكون في الشركات الكبرى التي تجاوزت حدا معينا من رأس المال، لذلك لن ندخل فيه بكثير من التفصيل. سوق المنصة متعددة الجوانب يعزى إلى انتشار المواقع الإلكترونية والأعمال المبنية على الإنترنت. بشكل أو بآخر هو عبارة عن منصة تجمع ما بين الزبون والبائع. قد يكون المشروع القائم على هذا السوق ليس لديه منتج محدد يقوم ببيعه، ولكن الفكرة الأساسية منه هو عبارة عن توصيل الزبون بصانع هذا المنتج والقيام بعملية التبادل التجاري فيما بينهم مقابل عمولة يستفيدها هذا السوق أو هذه المنصة. تأتي الآن مهمة ربط الصورة الرمزية الخاصة بشريحة السوق المناسبة. أين تنتمي الصورة الرمزية الخاصة بمشروعنا؟ فنأخذ رائد على سبيل المثال الذي ذكرناه سابقا. أين يمكن أن نجده؟ قد يكون في السوق العام أو المخصص أو أي من الأسواق، لا توجد طريقة واضحة لمعرفة ذلك، لكن الحل هو أن ننظر نحن كيف يمكننا أن نصل إلى رائد وليس العكس، لأن المشروع قد يستهدف رائد داخل سوق عام أو قد يستهدف رائد داخل سوق مخصص وما إلى ذلك. لنفهم ذلك أكثر دعونا نطلع إلى خريطة العلاقة بين شرائح السوق. هذه الخريطة ستوضح الفارق أو الرابط ما بين أنواع السوق المختلفة وشرائح السوق المختلفة وما بين الزبائن، وكيف يمكننا وضع رائد على سبيل المثال أو صورة رمزية الخاصة في مشروعك داخل أحدها من خلال المفاضلة فيما بينها. مثلا إذا بدأنا بالنظر إلى السوق العام، سوق الجماهير، نجد أن المشكلة أو الحاجة عامة جدا، فبالتالي الحل الواحد أو المنتج الواحد ممكن أن يلبي احتياج الجميع أو على الأقل فئة كبيرة من الناس بدون تغيير جذري في هذا الحل. على النقيض وفي المقابل نجد السوق المتخصص، حيث أن الحاجة محدودة تؤثر على فئة محدودة، ولكن الافتراض أن قدرة الدفع لديها أعلى، فبالتالي المنتج أو الخدمة ستكون أغلى سعرا وأكثر تخصصا. فبالتالي الحل المطلوب هو عبارة عن حل متخصص لفئة ضيقة من الناس، أو قد يكون لكل زبون على حدة، مثل مصنع الملابس الذي قمنا بالحديث عنه. أيضا عند الحديث عن السوق المجزأ قلنا أن المشاريع التي تستهدف السوق المجزأ لديها أكثر من منتج، واحد للجماهير السوق العام وآخر للسوق المتخصص. في النهاية نجد المنصة المتعددة التي تشبك ما بين البائعين والمشترين وأطراف أخرى من أسواق مختلفة. بالنظر إلى المثال السابق عن رائد في منصة رايبل لدينا، نجد أنه شخص قد يتكرر كثيرا في المنطقة العربية، لديه حاجة متناسبة مع حاجات عدد كبير من الشباب والصبايا في هذه المنطقة، وأيضا يمكن للحل الذي يلبي رغبة رائد أن يلبي رغبة الكثيرين ممن لديهم نفس المشكلة. فبالتالي رائد بالنسبة لنا كمثال هو عبارة عن جمهور سوق عام. هذا يعني أيضا أننا إذا أردنا أن نقدم خدمات أكثر تخصصا علينا أن نوضح صورة رمزية مختلفة عن رائد، وهذا ما سنراه في المثال بعد قليل. أيضا قبل تحديد شريحة السوق يلزمنا الإجابة على عدة تساؤلات هامة. ما هو مدى إلحاح الطلب من الزبائن على السلعة أو الخدمة التي نريد تقديمها؟ ما هو حجم هذا السوق؟ نتعرف على حجم السوق من خلال الرابط في أسفل هذا الفيديو.
ما هو أكثر ثمن يمكن للزبون دفعه، لأن هناك أثمان قد نريد أن نحصل عليها ولا يوجد للزبون قابلية أن يدفعها. ما هي تكلفة استقطاب الزبون؟ تكلفة التسويق، مزيد من تفاصيل أدناه. كيف سيكلف توصيل هذا المنتج للمستخدم؟ كيف سنوصله؟ ما هي تكاليفه؟ ما هي العقبات المترتبة على ذلك؟ ما هي الميزة التنافسية لمشروعنا الريادي؟ وما هو الوقت اللازم لتطوير المنتج أو الخدمة المطلوبة؟ تكاليف وفرصة رفع الصفقة أو upselling، مزيد من التفاصيل أدناه. وهل هذا المنتج عند إنتاجه مستدام أم لا؟ فلنطبق الشرح النظري على نموذج الأعمال عندنا في رايبل، مع ملاحظة أن هذا العرض سواء في هذه المحاضرة أو المحاضرات التالية هو فقط عرض تمثيلي لا يعكس قيم حقيقية عن نموذج الأعمال لدينا. تعرفنا بالبداية على رائد، وهو الصورة الرمزية التي نستهدفها. من خلال البحث في السوق تبين لنا أنه يوجد فئات أخرى نحتاج إلى استهدافها إضافية لرائد، وسنرمز لهم بهدى ويزن. فلنتعرف على هدى. تبلغ 30 عاما، لها عائلة مكونة من 3 أفراد، تعمل كمدرسة مرحلة ثانوية وترغب بتطوير منصة إلكترونية تعليمية خاصة بها على الإنترنت تمكنها من الوصول إلى الطلاب خارج بلدتها الصغيرة النائية، بهدف خلق تأثير ودخل أكثر استدامة لها ولعائلتها. على عكس رائد، وهذه نقطة الاختلاف الأساسية فيما بين الصورتين الرمزيتين، ليس لديها الكثير من الوقت لتعلم التفاصيل الدقيقة والعمل على نموذج أعمالها، وبالتالي فهي تحتاج إلى مشورة وتوجيهات خبراء مخصصة لمشروعها. نلاحظ الاختلاف الأساسي في طلب الخدمة، فهدى تعتبر أكثر خبرة من رائد وتطلب خدمة متشابهة بشكل أو بآخر تتعلق بتطوير الأعمال وتطوير المشروع، ولكنها مختلفة من طبيعتها بحيث أنها أكثر تخصصا من الخدمة التي يطلبها رائد. لنجعل الموضوع أكثر واقعية نضيف يزن. يزن يبلغ من عمر 27 عاما، طالب دراسات عليا في جامعة محلية، يختص في مجال ريادة الأعمال في دراسته، يعمل حاليا على أطروحته العلمية تتناول المشاريع التجارية والريادية في الأسواق الناشئة، وهو بحاجة إلى بعض الموارد في هذا المجال. مرة أخرى، يزن أيضا يعمل في إطار ريادة الأعمال، وإن كان عمله يختلف من ناحية طبيعته عن هدى وعن رائد، حيث أن يزن نظرته وطلبه هو عبارة عن طلب بحثي ومصادر ومراجع، وليس طلب مشروع ريادي يقوم به لنفسه. فمرة أخرى لدينا يزن بحاجة مختلفة قليلا عن حاجات الآخرين، وإن كانت بالعموم تشابههم. فلنأخذ إطار نموذج الأعمال لنطبق عليه هذه الفئات الثلاث. نلاحظ أن رائد زبون العام كما وضعناه هنا، هدى مختصة أو المتقدمة، ويزن أيضا هو عبارة عن زبون مختص. كما قلنا 3 زبائن تجمعهم بعض الخصائص وتفرقهم أيضا خصائص أخرى. قمنا بتفصيل الزبائن على هذا النحو لبعض الأسباب هنا. رائد على سبيل المثال لديه مشكلة شائعة مثل العديد من الآخرين، يحتاج خدمة واضحة وعامة يمكن أن يستفيد منها العديد من الآخرين، فبالتالي هو عبارة عن جمهور سوق شامل أو عام، وهو السوق الأول. هدى على غراره تحتاج إلى خدمة موجهة ومتقدمة، وهي تقترب أكثر من السوق المتخصص. ويزن أيضا على سبيل المفاضلة وعبارة عن زبون آخر يميل أيضا نحو السوق المتخصص، وإن كان طبيعة طلبه تختلف عن طبيعة طلب هدى. فبالتالي نجد أن سوقنا هي عبارة عن سوق مجزأة، لأنها تستهدف زبائن بشكل عام في مثل رائد، وزبائن بشكل مخصص مثل هدى ويزن. في نهاية المحاضرة من المفترض أن تكون قد اتضحت لديك الصورة حول كيفية توصيل الخطوط لتطوير الصورة الرمزية الخاصة بك وربطها بشريحة السوق المناسبة. يلزمك بعض العمل لدراسة السوق المطلوبة، وأيضا تطوير الصور الرمزية المختلفة الإضافية التي
تريد إضافتها، أو الاقتصار على صورة رمزية واحدة إذا كنت لا تزال تبدأ في مشروعك كما قلنا قبل ذلك. ولكن المهم أن تحاول مرة ومرة أخرى وتقوم بالتطوير على هذه الفكرة وعلى هذه الفئات من الزبائن وشرائح السوق، طالما أن الأفكار لا تزال في مرحلتها الأساسية. أوقف هذا الفيديو، قم ببعض التطبيق وثم أكمل معنا. الآن نرجو أن تكون قد اتضحت الصورة بماهية فئات الزبائن وما هي الصورة الرمزية للزبون وما أهمية ذلك بإدراجه في نموذج الأعمال. في الجزء القادم سنتعرف على القيمة التي نريد تقديمها ليزن وهدى ورائد، فانتظرونا.